طبعا شباب، محمد كمل، نزل الباسكلات كلهن، ان شاء الله حيصلحن. شباب، هاي محمد بالسيارة مالت الفراري. طبعا شباب، هذا الباسكل الثاني، هذا شبيه محمد؟ بس بدل لك cushion. بس cushion مشكلته. شباب، هذا اول واحد. السلام عليكم شباب، ازيكم؟ فيديو جديد ما شاء الله. شباب، طبعا اليوم وصلت باسكلات شباب من الخارج. شباب، اليوم وصلني واجيت اصلحهن شباب. طبعا شباب، هاي باسكلات جنة حمودي من الخارج اشتراهن. طبعا اسفين على التاخير جدا، انقطع عنكم عن النشر، بس رجع لكم شباب بقوه. طبعا هاي الباسكلات يريد يصلحهن مثل ما تشوفون شباب، هاي جنة من الخارج توصيل. اكمش حمودي، خلينا ننزلهن. نزل واحد واحد. صورنا. شباب، هذا اول واحد. شوفوا شباب، ما شاء الله كلش حلو. هاجي تاخذ عليها اول واحد. ايه. يعني شو وين ال tire؟ ايه، في عمري شيء اخر فيها تعرف فيه. لا لا، ما ادري. يعني تشوف وين ال tire. بلكي شوف هذا، شوف يمكن قدام، يمكن ما بي شيء. 100% يا ريت لا تقول لي يمكن. انت شوف، اذا نفخ سوي. يعني راح نحكي كاسعار، شوف ها. ايه. تشوف باربعه. ايه. ايش قد؟ بعد شوي ويانا انت، الحين وايد هذني كلنا أنا عليه. حاضر، انا حاضر. قبل اليوم انا بايكم تشوف على خمسه، زين؟ تشوف على اربعه، عندي هذا ب 12 ال tire. بعد بثلاثة تشوف. ها؟ بثلاثة. مو بثلاثه، بس ننزل لك شويه. بثلاثة معاون. تشوف ثمانيه. اي، هذا 20. شين هو مو شوابه اثنين، يقول ستة. لا، سبعه. سبعة، وبعد شنو وياه؟ ايش بيه هو؟ tire. tire تبدل له؟ منتهي، وش ضال بدي قايله؟ tire طار. tire بيش؟ ب 12. بالعوى غالي ال tire ب 12. هذا التايرات هي غالية، عندنا ذنيشة مال بناتي بثمانية وبسبعة، حتى ب6000 اكو، بس ما يرهم على هذا. عندنا الجزء الثاني. هذا نزلها. هذا اي كلها. طبعا شباب، هذا الباسكل الثاني، هذا شبيه محمد؟ بس بدل لك cushion. بس cushion مشكلته. ايه. هذا الشوبة شغالة؟ ايه. يعني بس cushion. وسوي له بس brake لي ورا. حمودي من صعب، يقول شوي مطعوج منه هذا مالت هذا سهلة. اسحب والله، شوف ما تتحرك. لا، هاي ماي، هذا حليب ماي. شويه مطعوجه. ايه، على السيارة قد يكلف هذا. ال brake مال تشبيه والله بيدين. هذا جواير وسيم بس. ايه، سوي بيش هذا؟ 2500، وهناك خمسة، يعني سبعة. سبعة، انت ضبطه هم من وياهم. اي، حاضر. قول ستة هذا. لا، ما لا، لا تنزلها. سبعة، هذا ايش قد؟ هذا شبيه حمودي؟ هذا تشوب. هذا يمكن. هذا تايره منتهي ترى، تعال منها ومنها افحص اشوفه. ايه، لا، هذا بس tire هذا. tire ثمانية، tire اصلي درجة أولى. tire اصلي بثمانية شباب ال tire. tire قدام ما في شيء. تقول زين، شو؟ لا، اهم من كذا طبعا، هذه باب، شوفه. اي صحيح، tire حمودي ترى منتهي يا الشوبه شغاله لو ما بي؟ والله ما ناخذ. يعني ست تايرات شوبه. هو انت غير تفحص هذا، تعرف تشوبه، يعني يشتغل يجوز. والله ما فحصين حمودي. ما بي. او ايش قالوا عليهن؟ قالوا شوابتهن يشتغلن؟ في حتى ترابه. والله ما ادري. راح نخلي احتمالات، بس تايرات. ال tire بثمانية. نبقى هسه نشوفه. ما يبين هسه. ما تقدر حمودي ايش تعرفه، ها هي. ال tire بعد ويانا شويه. انا ابيع بثمانية، اخذ الشوبه دي 2000. مو انت تعتبر جمله، تعتبر جمله، تاخذ هواي اي. اكثر هو ما. انا هذا اقول لك، انا دا اطير لك شغليتي كله، بس انطيني فلوس الغرض. تسلم. زين. ستة اذا اريد tire. ما ابي، اذا اريد احسب لك 2000 هم راح اقول لك بسته انطيني 2000 و8000، يعني لو تفوت ال 2000 مال شغليتي، لو تفوت 2000 مال تشوف، لازم تحسبها. يعني يعني. شباب، هذا راح انزله، حمودي شوفه مشلب شوي من فايت. شباب، الباسكل نزلته. نزل حمودي، خلينا ننزل هذا. نزل هذا البل هذا. هذا سبعه. شباب، هذا راح انزله. ماشي حمودي صور، خليني انزلها. شباب، هذا اول باسكل. لا، ما نبدل تايرات، زين تايرات ما في. ما تبدل ولا واحد. هذا. شباب، هذا خوش باسكل بس يطخ من ورا الشباب، هذا بمشكلة بسيطة بس تايرات زينه. هذا شد يكلف؟ سعره مناسب. هذا 10,000 دينار كامل، يعني كماكينه هذه. ماكينة هي المشكلة مالته؟ هي المفروض ما تفتر، اذا تفتر هيك لازم تخرب بايسكل وياها. يعني ماكينته عطلانه. اي، بس هي تروح ترجع نفس ما تصلح، لا تتبدل. شباب، هذا راح ننزله هم هنا. تحسبهن. ما صور. اي، ناخذ نحسبها نفسه. من ينزل واحد يصير هيك. هذا عادي، هذا هي. ما في علاقة نفسه. ايه، هذا قال هذا 7000 هذا قال. 7. ايه. وهذا زيد قلنا 10. ايه. 17. هذا هنا نريد تايرات 2. ها. تايرات 2. ايه. نعم. لا، هذا مو 3 2. ايش قد هناك؟ تايرات قلنا ما تبدلها. ماشي. 7 7 زائد 10. قال قلنا هذا عليه، قال قلنا عليه. قلنا 7.5 الواحد. 15 قلنا. اي، 15 من عدد الشوابه. الشوابه اقدر على الفحص بدون ما اقول لك تشوف 4. ايه. اذا اراد ابدله لو انتظرك. شو تقول حمودي؟ اذا تفهمني مو؟ يعني شلون قصدك؟ هسه نفرض الشوابه ثلاث شوابه، هسه احسب هنا 15. شباب، هذا حسب اذا طلعت شوابته ما تشتغل، لان هو اتفق وياه. هذا 10، 6، 18. كم باسكل حمودي؟ 4. وهذا ايش بيه قلت لي؟ شوابه 2؟ اي، شوابه 2 هذا. 8 بس. هذا تايرات. هذا تاير شوبين. ايه. اي، وهذا شوابه 2. ايه. اي، عندك ذاك تايرات 2، ذاك ايش فيه؟ ذاك بس الماكينة 10,000، وذاك سرج وبريك. ايه. ايه. صحيح. رايك واحدة. عامر ايش قد؟ ما تحسب. 58. طبعا شباب، محمد كمل، نزل الباسكلات كلهن، ان شاء الله حيصلحن وان شاء الله خير شباب. يلا شباب، خلينا نكمل جولتنا وياكم. شباب، هاي محمد بالسيارة مالت الفراري. طبعا شباب، قلنا لكم انتظروا الجزء الثاني ان شاء الله. شباب، الجزء الثاني محمد. السيارة شوية بطيئة شباب. طبعا شباب، هاي محمد اشتراها عطلانه وصلحها. شباب، هاي فيراري. يلا حنا دفعة دفعة. شباب، خلي اشوفهم شباب من ورا. طبعا شباب، هاي الفراري مال محمد. شباب، وصلنا الباص، عشان نجي ويا الباص. لا شباب، وصلنا. شباب، كاسة. شباب، اندهمنا. شباب، اندهمت السيارة. أطالع شباب، حادث قوي شباب، بلا رجت رج. شباب، بطمش، يلا حيل دوش، شوف شوف مع البنزين. واه، أقل البنزين شباب. شباب، يبون فاتت السيارة. شباب، نهاية الفيديو، تنسون اللايك واشتراك شباب، وباي باي شباب. طبعا شباب، هاي نهاية الفيديو. شوفوا شباب، الفراري مال محمد. شباب، سرعتها 50 شباب، طيارية. شوفوا شباب، السوق من وحدها. ها محمد، شباب، السوق من وحدها، ما شاء الله شباب. روح محمد فراري. الريمون يا شباب. شباب، هاي بيها ذكاء اصطناعي. سخان. هم اخو سيارة. والله شباب حلوة خوش سيارة، محمد حصلها بسعر كلش رخيص وهي مال اطفال، بس يعني حاب اشوف وياكم ونشكركم جدا شباب. والله ابو سيارة فقري. طبعا شباب على سكوتر بعده موجود هذا شباب. مثل ما تشاهدوا طبعا شباب السكوتر ما راح حياته. طبعا شباب هذا السكوتر شباب ما شاء الله قوي حيل بعد. وشباب بعده يعني ما شاء الله صار له شهرين يستخدمه. أقوى من قبل. كلش حلو. طبعا شباب هذا هو السكوتر، هذا هو السكوتر شباب ما شاء الله كلش حلو. شباب احفر القاع حفر. وهذا هو السكوتر مثل ما قلت. هذا شباب هو السكوتر، حكينا عليه اكثر من مرة شباب. ذاك الفيديو محمد شوف وياكم بالكامل السكوتر هذا. شباب من هاي الباصات شباب للبيع، هذين الباصات شباب اللي يوصينا عادي من نبيع له من هذين الباصات شباب. يتبدل ثلاث تبديلات، ساعة التبديل الثالثة تقدر تخليه على الثانية وعلى الاولى ايضا. شباب ولد من هذين الباصات تشوفون خليك تكتب لي بالتعليقات شباب. طبعا شباب هالباسكلات محمد راح يصلحهن ان شاء الله ويبيعهن. شباب يجي شباب انتظروا الجزء الثاني والثالث شباب، عنده اجزاء لهالمقاطع مال تصليح الباسكلات اللي شفتوه قبل شوي، الباسكلات راح يصلحهن ان شاء الله ويبيعهن شباب ايضا. محمد يعني هاي تصليح الباسكلات تصور ما راح تصلحهن انت، يعني باكر نصور لكم فيديو. طبعا شباب انتم شفتوا ذيك الباسكلات هو راح يصلحهن ان شاء الله مثل ما ذكرنا، واكو جزء ثاني انتظرونا شباب. بالجزء الثاني راح تشوفون الباسكلات صلحهن محمد ان شاء الله، نروح على المصلح نجيبهن. شو تقول محمد بنهاية المقطع؟ اولا وصلنا الفيديو، تسوون like واشتراك شباب. اسف على الشباب، ان شاء الله ازعجكم باقوى من قبل شباب، و bye bye شباب.